Allez ma tête un sourire. Je regarde mon portable, c'est déjà midi, mais rien à faire. Silence. Aïe, aïe, aïe. C'est bon? C'est bon, ouais. Coupé. ما نكحوش معناها لازمنا نخلقوا معناتها التصويره، فهمت؟ عندك ولا ما عندكش ما لازم تخدم. خاطر كان مش تستنى شكون يرحمك وشكون يعطيك، ما يعطيك حد. هوني تربينا بين مصالي والكوامنا، شفنا جربنا تعلمنا قبل ما تكلمنا. حاجة جديدة فهمتك الهبلة معناها ترشيخة، نحكيو على حاجات ما تصرتش قبل، فهمت؟ احنا ال motivation اللي كانت عندنا كانوا نعملوا حاجات معناتها on vise حاجات ما تخدمتش قبل في تونس. Artiste زياد à part كل شيء، c'est un artiste في راسه معناها عنده touche artistique، وحتى كي تعطيه حاجة هو rien que يمسها حتى 3 secondes يبدلها، يبدل l'image كاملة ويعطي حكاية اخرى، فهمتني؟ تدبري قول لي صح. حتى ما تقدر مادام نحكي وانت مكلف، المخ متسلف ولا شاري قداش متكلف، لا costume لا عكاز مانيش نقري في الناس، juste ما نحبش نشوف العوج ونقول كل شي لاباس. حتى شي ما تبدل مادام الفلوس مازالت تشري عباد، كارتك كي تحط في الكارتة تخلي الكلاب تبيع البلاد، سكت الناس من اقوى الفاريات. صحيح. صحيح. قل لي انا خالد والله علاش les rappeurs بالضبط؟ خاطر اول حاجة معناتها انا ولد الساحل الجنوبية في الزهري، فهمت؟ هكا معناتها l'art معناتها street art كل تخلقت فيه، تخلقت في les rappeurs، تخلقت في العباد اللي تخدم جرافيتي، تخلقت في الباركور، تخلقت في culture واحدة اخرى، فهمتني؟ Les rappeurs صحابي معناتها فهموني برشا حاجات. أنا جاي. اسمعني، تذكر اللي عندي. يا زياد نحبك صح. اليوم احلى جو بشكوت ودنيا وعالم ومقربعينها اليوم لليل لليل. والله l'expérience personnelle بتاعي معناتها ماهيش كبيرة برشا باش ناخذ منها، فهمت؟ حتى humaine معناها. اي l'expérience تاع des références حبيتهم انا في حياتي، مثلا نعرفش معناتها مايكل باتشر في الكليبات، ولا يحيى سعادة، ولا في ال acting مثلا جوني ديب، ولا عرفتك تحاول الناس معناتها تحسها des génies معناتها خلقهم ربي، ماذا بيك تنسبيري منهم le max. Oh God, I'm hungry. Wanna eat McDonald's burger. ايه مصاب كعبة ملاوي بالهريسة والطن يا ربي. لازمك تكون تونسي vision واحدة اخرى، فهمت؟ اقلبها اقلب اقلبها اقلب منظرك قلقت منه برشا مارك يو تتشحر يا عمو. حيوانات تعطوها كراسي هاي كاركتر، برشا كلاب في القفص تستنى لابتع. اكبس المجتع طاح اللوطة عالراس، المعدة غليظة ما الفضة يتقاس. شرارة الشر في العين اليدين مكتفين، مواطن سكيم قريب يصفق بالساقين. ريوس جدد partout الكلاب يتشرطو، à ce qu'il paraît البلاد يحكم فيها الساركو. من انتم؟ أنا اسمي ممتاز، نسكن هنا من أنا صغير، تولدت هنا، عمري 14 سنة، نسكن في المدينة العربي. كملت infrastructure، مشى لل festival قليبي، خذا premier prix national، مشى لمارسي ومشى لبنان. انا عندي حاجة تقلق فيها برشا وقتها، اللي هي حكاية القناطر. مش القناطر في حد معناتها في حد ذاتها كحاجة كحجم، القناطر من لوطه ثم perspective مزيان وفارغ، تعبى تو ب les tags. بعد جاتني سؤال، ثم برشا قناطر، ثم برشا عباد كي نمشي للخربه ونطلع للمدينة، ثم برشا عباد ما ثم contraste غريب معناتها، ثم infrastructure باش كي يتعدى واحد الماني وفرنساوي يشوف يقول يا تونس محلاها، و mais par contre كي تمشي 200 متر قدامك كي تلقى مراة هي وولادها معاقين يعيشوا في تحت سقف طايح. provoquer الحكاية على الاخر، فهمت؟ فتحت على مالها، مالها جبناهم. تصور واحد صغير انا ولا طفل مديني كيفاش جبدوهم الغادي. يعني جيت انا توا نرضى ولا ولد الرئيس يرضى. شفت الاراضي اللي غادي يعطيو فيهم، اراضي غادي توا مصايبين الناس ملاوحينهم في الشعب. المدينة العربي نجمو نخرجوا منها برشا حاجات، ب les couleurs تاعها، بالجوامع تاعها، بالبولار الطايح، بالفراشيات، قطعت تمشي معناتها، فهمتني؟ هي t'inspire وتعمل برشا حاجات، surtout في ال magic hour كيف هكا. حاجة أخرى معناها، فهمتني؟ إن شاء الله نجمو نستغلوهم معناتها، نخرجوها من ال clichés وال carte postale touristique اللي العباد الكل حطتها في سيدي بوسعيد واربعة قصاع تاع النحاس وشرك، وفهمتني معناتها المنظر التجاري تاع المدينة العربية. طيب حضرت projet دخلت بيه في concours مع l'Union européenne اسمه All In. تختار معناتها اختاروه، وان شاء الله باش نمشيو ال période الجاية للبنان باش يصير ال développement total هذيك تاع الحكاية الكل. ثم معناتها on va pitcher الحكاية الكل في اكتوبر 2012 في برشلونة. الحكاية شنو هي؟ الحكاية هي باش تصير معناتها une vraie révolution، معناتها مش documentaire ولا fiction، في comédie musicale تونسية، فهمت؟ معناتها les talents اللي نشوفوا فيهم في الشارع قاعدين على الدروج تاع ال théâtre ويتقيوا معناتها في تحت القناطر، فهمتني؟ باش يوليو يخدموا في حاجة تونسية 100% اللي هي comédie musicale. ال comédie musicale هذيا معناتها باش تنقد الوضع في تونس autrement. هي الحكاية تشبه برشا مشاريع عربية صارت قبل كيما مشروع ليلى وكل شيء، اما هذه تونسية 100%، وان شاء الله باش معناتها باش تجمع الفنانين التوانسة اللي معناتها وقع تجاهلهم تماما، معناها فهمتني، التوانسة اللي تحس عندهم talent صحيحه، معناها العباد اللي تحسها يبدا قاعد في قهوة وهو معناتها جوهره وقاعد مطيشه في الشارع. كأني قطرة ما في وسط بحر الشايع، انسكت في الموجة قاعدة تقول في الفضايح. كأني طفل صغير قلبي معبي خوف، نغزر اللحم يتقطع كل يوم طروف طروف. كأني مجنون نعزف على عروق قلبي، مدفون بالاوراق ونسمع في ربيح كلبي. كأني 10 سنين احكي مع ساعة واحدة، نسأل في كل دقيقة وما تجاوبني حتى واحدة. كأني لون جديد حتى حدا ما شافه، كي نشوفوه نخافو راسه مش بينا كتافه. كأني شجرة في وسط الصحراء تعيط وينو الماء وينو الماء، والبير الحسة ميت. كأني فصل الصيف مانيش باش نطول، بعدي جاي الخريف باش الفرز يتسول. كأني غناية حرفة ما فيها حتى صوت، الحانة عياط واحد قاعد يموت. bravo parfait على الاخر، ما cadence حسها اكثر.